عارفه التاريخ ده بذكرني بشنو؟ تاريخ شنو؟ التاريخ ده بذكرني ب المباراة الكاس اللي شلناها، نفس التاريخ يعيد نفسه. الليلة يوم 20 11. ايوه. تعرفي ده التاريخ ده نحن المفروض نتذكر فيه كل الحاجات، تجهيزاتنا كلها كانت في يا علي الفترة عين القصة دي الزمنية انت بتاعت حكيتها لي قبل كده. انه قبل الفريق القصة دي حكيتها لي 60 مرة، ما في داعي يا اختي ما تقدمي. الليلة يوم عيد ميلادها. يا علي الله خلينا يا خلينا يا علي الله. تعرفي لانه نحن المفروض نجدد كل الاشياء. يا اخي عليك الله ما طبراني، عليك الله يا طيب ما طبراني، انا متابعه مسلسل هنا. مسلسل اهم من حاجاتي دي بكثير. عارفه يا اخي قصة عجيبة يا اخي، عجيب يا اخي، قصة عجيبة. في يوم زي ده ما في زول يتذكرني، ده تاريخ ما في زول يتذكرني، ماشيين ساي زي الغنم. السلام عليكم. الطيب؟ الطيب ركنة؟ ايوه. احرف من انجبته الملاعب الرياضية. يا سلام. يا سلام، ازيك؟ كيف يا حالك؟ مرحبا يا مرحبا يا محاسن يا مرحبا ازيك؟ يا مرحبا. ما طيب؟ الله يبارك الله فيك. يخليك يا اخي، يا سلام. الله يحفظك. يا حليلكم يا حليل زمانكم يا سلام، طيب. يا سلام. ازيك؟ يا سلام. كيف حالك؟ الله يحفظك. والله يا اخوان انا سعيد في يومي ذا الليلة اللي قابلتك. يا سلام يا أخي. سلام يا يا سلام. انا ذاتي سعيد انه انا لقيتك ولقيت زول مثقف بيعرف التاريخ وبيعرف. يا سلام يا اخي، انتم تاريخكم ده بتنسي لكن يا ابو طيب يا اخي. يا سلام. يا سلام يا اخي، كيف حالك عليك الله؟ ان شاء الله تمام. الله يسلمك. الله يخليك. انت حتمشي معي البيت لا هنا جوا؟ لا ما علي، انا والله العقل باصات مسافر والله. لا، لكن لا، لا بجيك والله، هيجيك جاي خصوص. لا انت ما حتمشي مني خالص يا ابو طيب. لا لا لا، يا تعال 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 لا، تعال يا تعال دقيقة دقيقة دقيقة. ما أنا- لا، لازم تمشي معي لا حول البيت. ولا قوة يا اخوان والله يا اخوان. يا زول يا سلام. لكن والله يا اخوان الصدف دي غريبة خلاص. انا والله لما بعزك وخاطرك غالي عندي والله هابتكم، لان يعني والله لحق الباصات يعني. لا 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 باصات وين يا اخي؟ يا اخي ده الخاطر يا اخوان، لا يا اخواننا والله يا جماعة. يا سعد، سعد، تعال تعال تعال. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا بك. السلام، مرحبا. الله يسلمك. الله يخليك. بارك دي مدام. لا دي اختي. اهلا وسهلا. مرحبا. مرحبا. في الحقيقة ده الضيف بتاعنا. مرحبا. يا سلام والله زمن غريب خلاص. بالله احكي عن الزمن. يا سلام يا حليل يا حليل، وده تاني زمن بيرجع. والله اخوان الناس دي ما كانوا سهلين، والله انا قاعد كانوا يوصلوا لي كاس العالم، الا بس يعني ما مشت معاهم والله، ما كان في امكانات والله. لكن الناس دي عندهم المهارات اللي عندهم دي، لا اله الا الله محمد. والله هذول اللي قدامي ده مش يكون يعني مش يكون له، والله رافع راسنا في الحلة هناك. كنت اقول لك طيب ركنه الكلام قبل. انا اقول لك حاجة، انا ما بتذكر اليوم الليل الكورة ذات جابت الاسم. نعم. الكورة ست الليل انا بتذكرها والله. نعم. قاعد يتكلم الناس يعني عارفه شنو، بعدين الناس كلهم خلاص يعني زي قلعوا في واحدين كده يعني مروا خلاص، ما انا قلت قالوا يقولوا لنا الكورة، والكوره دي شنو؟ الا الدوري يعني النهاية. زي اللي انغلبوا يا هم بيشيلوا الكاس، وزي قاعد كان انتهى التعادل يا هم خلاص ديلك بيشيلوا الكاس الثاني. انا دي كلها قلعت كيف والله العظيم ما لقيت خلاص، فقالوا قلع من خير فيها يعني انا ما قلع. والله يا اخوان الزول ده بس سلم والله زي الصقر، وكيف قال لها كذا وركني هناك والله ركني ليك ركنه. عامل الوقت ذاك الناس كلها قامت قالوا زي ما بكورك ركنه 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 ركنه، ها بعدين خلاص يا هو الاسم ساير عليك هنا. أيوة. احلينا الزمن احلينا الزمن والله. انا اسوي العصير. عيني طيب الزول ده جا اتغدى، شرب عصير، شرب شاي، شرب قهوة، اتخيلي بعد ده المفروض يتخرج، هو مش عنده بس لحقه؟ زول زي ده بيخلوه يسافر، انا اقنعته يبيت معانا.